ايه هي اهم الكتب والمصادر اللي ممكن تفيدني واتعلم منها هندي واردو؟ ده اكتر سؤال اتسالته. طب الاقي المصادر دي فين؟ في الفيديو ده هتلاقي كل الكتب والمصادر اللي انت هتحتاجها واللي انت كمان مش هتحتاجها. تابع. हमारे चैनल में आपका इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। معك حازم خفاجي. ايه الاخبار؟ الله सबको खुशी عطا फरमाए। اتمنى يا رب تكونوا كلكم بخير، وفي اجواء الكورونا دي اتمنى يا رب وارجو من ربنا يحفظنا جميعا منها. لو انت ما تعرفناش ممكن تاخد لفه كده في القناه. انا اسمي حازم محمد. هنا احنا بنتعلم هندي واردو، بنعرف حاجات كتير قوي عن الهند وباكستان والثقافه الجميله والرائعه دي، وازاي احنا بنتاثر بيها، وازاي كمان اثرنا في الثقافه دي. حلقة النهاردة بتتكلم عن الكتب والمصادر اللي انت ممكن تتعلم منها هندي واردو كمان. اول مصدر وهي فيديوهاتي انا طبعا. انا مش بشكر في فيديوهاتي، بس الحمد لله فيديوهاتي انا بحاول اقدم فيها يعني اقصى جهد ممكن. زمان اول ما ابتديت دراسة في الكلية كان نفسي فيديوهات على اليوتيوب او فيديوهات الاقيها في ايديا اقدر اشوف الفيديوهات دي واتعلم منها. فيديوهات تكون سهلة ومبسطة وتكون كمان واضحة ومعلومات دقيقة، مش هبد مثلا زي الموجود على الانترنت بكثرة. فقعدت ادور على فيديوهات زي دي كتير ما لقيتش. فانا هنا في القناه بحاول اقدم الفيديوهات دي للناس، احاول اقدم فيديوهات تساعدهم دراسيا. عشان كده بمشي على منهج اكاديمي شويه، وبحاول ان فيديوهاتي تكون يعني موجهه بشكل اكبر للناس اللي بتدرس في الكليات، سواء في اداب او في لغات وترجمه او حتى في الألسن. ان شاء الله هتلاقي في الفيديوهات دي كل اللي تحتاجه دراسيا، او حتى كنت بره ومحتاج فيديوهات تيك اواي سريعه تتعلم بيها شوية كلمات ومحادثة عشان تقدر تسافر الهند. فما تقلقش، هتلاقي في الفيديوهات دي كل اللي انت عايزه واكتر، في الفيديوهات اللي مشيت وكمان في الفيديوهات اللي هتيجي بامر الله. نمبر 2، تاني مصدر وهي الكتب والقواميس. بالنسبة للقواميس احنا هنركنها على جنب شوية وهنعمل فيديو مخصص للقواميس هيجي ان شاء الله بعد الفيديو ده. بالنسبة للكتب دلوقتي، انت دلوقتي لو عايز تدرس انصحك مبدئيا قبل ما تدور على الكتب تشوف خطة دراسة اللغة الهندية والاردية، عشان تعرف ان انت محتاج تدرس الاردو الاول وبعد كده تتعلم الخط الديوناجري فتصبح معاك لغتين هندي واردو، وان انت محتاج تختار الكتب بعناية اكبر عشان تختار الكتاب المناسب لمستواك. انا مش مستواي ادفانسد فاروح مختار كتاب مثلا يعني بسيط، او مستواي مثلا بسيط فاختار كتاب ادفانسد قوي فيخليني امل من اللغة بسرعة. من غير ما اطول عليك خليني نبتدي في الكتب. اول كتاب انت محتاجه، وهنبدا بالكتب اللغه الارديه الاول. اول كتاب هو كتاب قواعد اللغه الارديه للدكتور يوسف عامر. الكتاب سهل وبسيط ومنقح، والقواعد اللي فيه ملمومه وبسيطه جدا. لامم كل القواعد بشكل مبسط، وعليها كمان تدريبات، وبيجيب في اخر الكتاب بعض الكلمات والمحاورات المهمه، وبيجيب نماذج مترجمه. كتاب بجد رائع. انا بنصح بيه اي حد بيبتدي، لسه بيبتدي يعني في البدايه، لسه اول مره يتعلم او عايز يتعلم اردو. بنصح بيه اي حد. هتلاقي لينك تحميل الكتاب تحت الفيديو في الديسكريبشن بوكس. نمبر 2، رقم 2، تاني كتاب معانا وهو كتاب دكتور سمير عبد الحميد القواعد الاساسيه للغه الارديه. الكتاب ده مستوى ادفانسد شويه، حاجه مش بس زي دكتور يوسف عامر. دكتور يوسف عامر عشان بيحاول يسهل على الطلبه ويخليهم ما ينفروش من اللغه، عمل كتاب منقح وبشكل بسيط وجميل جدا. دكتور سمير عبد الحميد عمل كتاب مرجع للغه الارديه وقواعدها، تقدر ترجع له في اي حاجه. كل سنتوفه هتلاقيها مكتوبه في الكتاب من اول حاجه لابعد حاجه. الكتاب بجد يعني تحسه نسخه قواعد ارديه مطابقة لنسخ اللي هي الأردو. كتاب قوي جدا، أنا بنصح بيه لحد عايز يتعمق أكتر في اللغة ويتعمق أكتر في الدراسة فيها. الكتاب بس مش فيه قواعد بشكل باستفاضة، لا ده الكتاب فيه نماذج مترجمة كمان ونماذج غير مترجمة، ومدعم بقاموس آخر في آخر الكتاب. والكتاب أصلا مدعوم بشكل كبير قوي من المصادر. الدكتور سمير عبد الحميد وهو بيألفه جاب مصادر كتير قوي، مصادر عربية وإنجليزية ومصادر كمان أردو. الكتاب ده حاولت ألاقي له لينك أونلاين بس للأسف مفيش أي لينك أونلاين، فأنت تقدر تشتري الكتاب ده من مكتبات لغات شرقية في أي مكان. أنا عن نفسي اشتريته من مكتبة الأندلس قريبة من أداب عين شمس في منشية الصدر، ممكن تلاقيه هناك. ما تنساش تدون الأسامي دي في النوتة عندك عشان تعرف تشتري الكتب أو تنزلها، ما تنساش. نمبر 10، تالت كتاب معانا وهو Teach Yourself Complete Urdu. ده كتاب يعني حكاية.
كتاب جميل قوي ده لو انا عايز اخش مستوى اعلى بس بالنسبة للمحادثة. الكتاب بشكل اكبر بيوجه او متوجه للمحادثات، بيبدأ معاك من محادثات بسيطة باللغة الأردية ومعاها النطق بتاعها ومعاها الترجمة باللغة الإنجليزية وشرح بعض الشرح البسيط عليها لحد ما يوصل لمحادثات صعبة ومعقدة. فبينمو معاك من المستوى بتاعك من أقل حاجة لحاجة أدفانسد شوية. فالكتاب رائع جدا، أنا قرأته، كتاب جميل جدا وبسيط قوي. يعني هو الكتاب حجمه كبير بس بسيط جدا، اسمه Teach Yourself Complete Urdu. هتلاقي لينك الداونلود بتاعه في الديسكريبشن بوكس. نمبر 4 رقم 4 هو الكتاب عربي أردو بول تشال. لا وكمان ده فيه انجلش، يعني عربي انجلش أردو بول تشال. يعني ايه بول تشال؟ بول تشال اللي هو الكلمات اللي بتيجي في اليومية، الكلمات اليومية اللي انا بعدي عليها كتير. هتلاقي فيه محادثات وكلمات مستخدمة كتير قوي باللغة العربية والإنجليزية والأردية، تلاقي 3 قصاد بعض، فسهل قوي ان انت تتعلم منه وتحفظ منه جمل جديدة. وبالذات انك هتلاقي فيه جمل وكلمات سماعية. الجمل والكلمات السماعية دي مش حاجة انا بقيس بيها، لا، هتلاقي جمل وحاجات سماعية انا ما عدتش عليها قبل كده ولازم انا اعرف معناها، مش دايركت لانها الترجمة فيها مش حرفية. هي مثلا اسمع معنى معين فاعرف دي معناها كذا واحفظها كويس. هديك مثال زي كلمة مثلا باغ باغ هنا، دي محاورة. باغ باغ هنا، باغ يعني حديقة، باغ باغ هنا يصير حديقة، هنا يعني يصير حديقة، ما تنفعش. باغ باغ هنا يعني يفرح، دي محاورة. والكتاب اللي جاي هتعرف فيه شوية محاورات. نمبر بانش عربي محاورات، يعني المحاورات باللغة العربية. هتلاقي فيه محاورات. المحاورة زي كلمة باغ باغ هنا، دي فعل. باغ باغ هنا يعني يصير حديقة، لا مش يصير حديقة، يعني يفرح. دي المحاورة اللي أنا مثلا دايركتلي المعنى الحرفي ليها ده معنى أنا ما بسيط بالنسبة لي، يمكن معنى مش مفهوم، لكن المعنى البعيد، المعنى اللي أنا أقصده اللي هو بعمل عليه المحاورة اللفة، هو ده اللي أنا أقصده. باغ باغ هنا يعني يفرح. هتلاقي لينك الداونلود بتاعه برضو تحت. عربي محاورات وكمان بول تشال. نمبر يعني رقم 6 هو كتاب أردو قواعد لمولوي عبد الحق. كتاب أردو قواعد لمولوي عبد الحق كتاب رائع جدا. هو قواعد اللغة الأردية بالأردو. ده اللي حد عايز مش يبقى مستوى ادفانسد، ده حد عايز يبقى مستوى سوبر ادفانسد، عايز يدرس قواعد اللغة باللغة نفسها. ده الكتاب ده بيبقى مرجع لكل دارسين اللغة الأردية وكل مؤلفين كتب اللغة الأردية بيرجعوا للكتاب ده، قواعد أردو مولوي عبد الحق، لأن ده أول كتاب ملموم لقواعد اللغة الأردية بشكل واضح وسلس وبسيط. قواعد اللغة الأردية الحديثة كمان، لأن كان في لغة قديمة واتطورت، تطور فيها بعض الكلمات والجمل والاصطلاحات. دلوقتي اللغة الجديدة المنقحة كان أول كتاب اتكتب فيها يضم القواعد هو كتاب قواعد أردو لمولوي عبد الحق. نمبر سات يعني 7. نمبر سات معانا وهو رواية أنا قرأتها أو لسه ما كملتهاش أصلا، اسمها قيد سيفرور لإيه حميد. ده كاتب باكستاني. الرواية سهلة جدا وبسيطة قوي وكلماتها تعتبر مباشرة وتعرف تستخدم منها برضو بعض الكلمات السماعية والمحاورات. قصة جميلة جدا. انت بس حاول لما مستواك يجيت ادفانسد شويه عايز تترجم حاجه وفي نفس الوقت وانت بتترجم مش عايز تترجم حاجه صماء اللي هو انا بترجم كده زهقت من الترجمه، انا زهقت فمش عايز اكمل. لكن ترجمه الروايات حلوه جدا لانك القصه بتشدك فبتجبرك ان انت تكمل شويه شويه مع القصه لحد ما تخلص الروايه، فدي حاجه حلوه جدا. عايز تجيب ادفانسد في اللغه وتترجم، دي حاجه كويسه جدا، تقدر تستخدم القصه دي. لو لاحظت معانا هتلاقي ان الكتب بتتدرج من الاسهل للاصعب، فانت حدد كل كتاب هتستخدمه انت بالنسبه لمستواك. انا مستواي ادفانسد قوي فبستخدم الروايات دلوقتي واترجمها. انا مستواي لسه بيبتدئ فانا بجيب كتاب القواعد الاساسيه واحاول اذاكر فيه. الأهم حاجة لدراسة اللغة الأردية إن إحنا بنمشي بمستوى معين، وهو إن إحنا عندنا حاجتين. هي الحيطة نفسها بتتكون من طوب وبتتكون من أسمنت. الطوب اللي هو الكلمات، الأسمنت اللي بيمسك الطوب اللي هو القواعد. أنا حفظت كلمات كتير وبرضه بحفظ قواعد، وخلال رحلتي في دراسة القواعد بحفظ كلمات أكتر. وكمان بعد كده بضيف للغتي كلمات سماعية، بضيف للغتي أساليب ترجمة جديدة وبعرف أترجم، بضيف للغتي أكسن كويسة وبعرف جمل أكتر. فبالتالي أكني ببحر الحيطة دي وأحط عليها غلاف وأخلي شكلها حلو. فأنت بتمشي بالأسلوب ده. أنا أول حاجة بعملها عشان أذاكر كويس أحفظ كلمات، وبعد كده أحفظ القواعد، بعد كده أبتدي أترجم، بعد كده أبتدي أسمع كتير قوي قبل ما أتكلم، بعد كده بتكلم. ال5 قواعد دول او ال5 ستيبس دول. نيجي بقى لتاني جزء في رحلتنا وهو الكتب الهندية. الكتب الهندية هنقولها بالترتيب عشان تتعلم هندي صح.
اول حاجه نمبر 8 وهما 3 فايلات. اول فايل هتلاقي فيه الحروف الهنديه مقسمه سوار وفيانجن. سوار يعني المتحرك، فيانجن يعني الصامت. وتاني فايل هتلاقي فيه سوار وفيانجن، بس هتلاقي معاه كمان العادات بشكلها الهندي. العادات بشكل الهندي بتختلف تماما غير الانجليش اللي بيجي لنا. ثالث حاجه هو فايل فيه ورك شيت كده، يعني طريقه شيت فيها طريقه الكتابه باللغه الهنديه او بالخط الديوناجري بمعنى اصح. هتتعلم ازاي تكتب الحروف دي اذا كانت سوار ولا فيانجن بالشكل الهندي. طب انا النطق انا ما اعرفوش، هو للاسف دلوقتي لسه ما عملتش فيديوهات للنطق لان احنا ماشيين بخطه دراسيه شويه. فانت بنبدا بالاردو بعد كده نخش على الهندي، فالموضوع لسه ما بداش. فانت عشان تعرف النطق في هسيب لك لينكات تحت لقناه زينة الطاهر وقناه هنديا، هتلاقي في القناتين دول شرح للاصوات دي وازاي تكتب السوار والفيانجن في اللغه الهنديه. طبعا هتلاقي لينكات كل الحاجات دي والكتب دي تحت. تاني حاجه نمبر 2 وهي كتاب الشامل في تعليم اللغه الهنديه. ده كتاب عمله صديقي حامد الجملاوي من ليبيا وكمان محمد رضا من مصر. الكتاب بيشرح كيفية كتابة اللغة الهندية، الطريقة أو الخط الديوناجري سواء سوار أو فيانجن، وإزاي تكتب أنصاف الحروف مع شوية ملاحظات على الكتابة. وهتلاقي لينك الداونلود بتاعه تحت. الكتاب بسيط جدا وهو باللغة العربية، فده أحلى حاجة فيه. بيسك هندي. بيسك هندي اللي هو بتاع سونيا تانيجا. الكتاب ده رائع أوي أوي أوي. ليه بقى؟ لأن الكتاب بيشرح الحروف وازاي تكتبها، وكمان بيشرح معاها الازمنه. هو مش باستفاضه قوي بس كتاب بجد كويس قوي. هتقدر تستخدم الكتاب ده في انك تتعرف على الحروف، تتعرف على الاشكال، وكمان تعرف بعض الازمنه. والكتاب اساسا مكتوب باللغه الانجليزيه فهيبقى سهل، وهتلاقي لينك الداونلود بتاعه تحت برضه. نمبر 4 رابع حاجه وهو كتاب كلكوا الهندي بتاع تيج كيباتيا. الكتاب ده كمان رائع بس هو بيشرح باستفاضه شويه عن الكتاب الاول بتاع سونيا تانيجا. الكتاب رائع قوي، بيشرح الاعداد كمان، بيشرح الحروف وازاي تكتبها، وبيشرح كمان محادثات. ده في قاموس في الاخر. الكتاب بجد سوبر، هتقدر تتعلم منه احسن. وكمان هتلاقي لينك الداونلود تحت ما تنساش. نمبر بانش. الكتاب ده شبه الكتب اللي سبقته زي كتاب سونيا تانيجا او تيج كيباتيا، بس الكتاب ده فيه حته مختلفه. هو اسمه ليفينج هندي، ليفينج لانجويج هندي. الكتاب فيه كل الحاجات دي، طريقه كتابه الحروف وبعض الازمنه وشرح وي وي وي، بس في حته حلوه قوي اللي هو طريقه كتابه انصاف الحروف، لان نصف حرف بيفرق. انا مثلا نصف حرف ده اللي هو السكون في اللغه الهنديه، انا مثلا بقف عند الحرف ده، فبالنسبه لي الحرف ده نص لان في سكون هنا، فده نص ما بكتبوش كامل. فازاي اكتب النص ده موجود في الكتاب ليفينج هندي او ليفينج لانجويج هندي. نمبر 2 هو كتاب انترميديت هندي. اهم حاجه كل الكتب اللي انا بذكرها هتلاقي لينك الداونلود تحت في الديسكربشن بوكس، فما تقلقش هتعرف تحصل عليها وبسهوله. انترميديت هندي كتاب رائع قوي. ليه بقى؟ ده كتاب بيخش معاك في مستوى ادفانسد. هو مش بيخش معاك بقى في انك بيشرح لك القواعد ويجيب لك القاعده ويطبق لك عليها، لا، ده بيجيب لك قطع محادثات والفوكابلري بتاعتها باللغه الانجليزيه، وبعد كده يبتدي يشرح لك بقى شويه تكات وحركات من القطعه دي. الحاجات دي ممكن تكون ازمنه، ممكن تكون تركيبات معينه، ممكن تكون شرح لحاجه معينه، بس الكتاب بجد رائع. انا نفسي بستفيد منه جدا بحيث ان انا بقوي قراءتي للغه، لان شكل الحروف غريب جدا. بقوي قراءتي، بعرف اقرا احسن، وكمان بقوي ترجمتي، بعرف اترجم افضل. كده احنا خلصنا كل الكتب اللي انت ممكن تحتاجها في دراستك للهندي والاردو. بس انت حاسس ان انت متلخبط شويه، الكتب كتير. هي الكتب كتير بس لولا اختلاف الاذواق لبارت السلعه زي ما بيقولوا. انت عندك كتب كتير، انت بتختار منها اللي يناسبك اولا، ثانيا بتختار منها اللي يناسب مستواك. انا ممكن قدرتي على الفهم ما بتناسبش مع الكتاب ده بس تناسب مع الكتاب ده، اوكي، بس انا مستواي هنا وفي واحد مستواه هناك، في واحد مستوى اعلى، فبيختار الكتاب المناسب لمستواك. وده ما يقللش منك، انا لسه بادئ في التعليم فبختار اول كتاب، في واحد بدأ في التعليم وكمل فبيختار حاجه مناسبه لمستواه، لانه هيضيع وقت لو اخذ الكتاب البسيط ده. بس ده ما يقلش من الكتاب البسيط ده مفيد ليا انا بس مش مفيد ليه دلوقتي، وهكذا. فانت اختار الكتب بعنايه اللي تناسب مستواك. انا مرتبهم بمستويات زي ما قلتهم هتلاقيهم مترتبين، فانت ابتدي بالاسهل ثم الاصعب بالنسبه لمستواك طبعا. نيجي بقى لاهم فقره وهي فقره एक लफ्ज। जब आपकी जज्बात और एहसासात को मुंह पर मार दिया जाए तो इज्जत नफ्स का तकाजा है कि ऐसे लोगों से किनारा कशी ही बेहतर है। जब आपकी जज्बात और एहसासात को मुंह पर मार दिया जाए तो इज्जत नफ्स का तकाजा है कि ऐसे लोगों से किनारा कशी ही बेहतर है। जब आपके जज्बात और एहसासात को मुंह पर मार दिया जाए। जब عندما आपके जज्बात يعني عواطف، आप حضرتك के अदत इदाफ़ा
عواطف حضرتك، اور إحساسات جمع إحساس وهو المشاعر، عواطفك ومشاعرك. مو يعني الفم، ب يعني على الفم. مارديا جاي ده كلها محاورة، مو مارديا جاي يعني لما عواطفك ومشاعرك تترمي على وشك، يعني عندما تهمل عواطفك ومشاعرك. تو إذن، جب تو ده شرط، أداة شرط. جب أداة الشرط، تو جواب الشرط. تو إذن عزتي نفسك تقاضى هيك. عزتي نفس يعني عزة النفس، واضحة قوي عربي. تقاضى يعني المطلوب، كأداة إضافة. عزة نفسك تقاضى يعني المراد، أو ينبغي على، أو يتوجب لي، أو من الضروري لي هيك. ايسي لوجو يعني أولئك الناس. ايسي أولئك، لوجو يعني الناس، سي يعني منهم. كونارا كشي، كونارا كشي يعني يبتعد. كونارا كشي دي كلمة على بعضها كده معناها يبتعد. هي بهترة، هي للتأكيد بهتر يعني أفضل، هي الرابطة أو الفعل الكينونة أن يكون. جب أبكي جذبات أور إحساساتكم مو بر مارديا جاي عندما تهمل مشاعرك وعواطفك. تو إذن عزة نفسك تقاضى هيك، من الضروري لعزة نفسك، أو من الضروري لعزة نفسك أن تبتعد عن أولئك الناس. عندما تهمل عواطفك ومشاعرك فإن عزة نفسك تقتضي أنه من الأفضل أن تبتعد عن أولئك الناس، اللي يقصد اللي هم بيهملوا عواطفك ومشاعرك. جملة جميلة جدا، أتمنى تكون اتعلمت منها حاجة، وشكرا جدا لحسن استماعك. يا ترى استفدت كتير من الحلقة؟ لو استفدت اكتب تحت وعرفني، ومتنساش الشير ولايك وسبسكرايب. دمتم في أمان الله. شكرا. بيرملينجي.